بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم على مملكة النادي الأهلي. فيديو جديد على القناة. أخبار الأهلي اليوم الأربعاء 20/3/2019. لو حضراتكم مهتمين بأخبار الأهلي، يا ريت نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس علشان يوصلنا المزيد من الفيديوهات، ويا ريت ما تنسانيش في الضغط على زر لايك علشان تدعمنا لنواصل العمل والمزيد على فيديوهات النادي الأهلي، وأيضا تدعمنا علشان خاطر نشر الفيديو ويوصل لأكبر قدر من جمهور النادي الأهلي. في أخبار كتير جدا معانا في ملخص النهاردة. طبعا احنا اتأخرنا طبعا في عمل الملخص، ولكن لظروف تجهيز معينة كده خاصة بالقناة، وإن شاء الله هنعمل حاجات كويسة جدا جدا تعجبكم في الفترة القادمة إن شاء الله. أولى الأخبار معانا النهاردة اللي هي خاصة بموعد والقنوات التي سوف تنقل قرعة أبطال أفريقيا بمشاركة الأهلي، اللي ورا النهارده إن شاء الله الساعة 7. الخبر بيقول: يجري الاتحاد الأفريقي لكرة القدم الكاف برئاسة أحمد اليوم الأربعاء قرعة دور ربع النهائي لبطولة دوري أبطال أفريقيا وكأس الاتحاد الأفريقي في تمام الساعة 7 مساء بتوقيت القاهرة في أحد فنادق القاهرة. القرعة سوف تكون منقولة مباشرة على القنوات التالية: بين سبورتس نيوز اتش دي، على بين سبورتس تردد 12604، وعلى تردد اون سبورت 10853. طبعا الكاف هيجروا القرعة النهارده زي ما قلنا الساعة 7. بالنسبة لأصحاب المراكز الأولى في القرعة، طبعا في دوري الأبطال الأهلي، الوداد، الترجي، ومازيمبي الكونغولي. أصحاب المراكز الثانية: سيمبا التنزاني، وحورية كونار الغيني، وصن داونز الجنوب أفريقي، ونادي قسطنطينة الجزائري. منافس الأهلي في دور الثمانية إن شاء الله هيكون واحد من حورية كونار الغيني، أو صن داونز الجنوب أفريقي، أو الرياضي القسطنطيني الجزائري. دول احتلوا المركز الثاني في المجموعات بتاعتهم في دوري الأبطال. أما بالنسبة لمنافسي الزمالك في الكونفدرالية، هيكون حسنية أغادير المغربي، ونجم الساحل التونسي، ونكانا ريد ديفلز الزامبي. طبعا في أخبار: الأهلي يستعيد لاعب هام قبل لقاء الزمالك بالدوري. تفاصيل الخبر: هشام محمد لاعب النادي الأهلي شارك في تدريبات الفريق البدنية كاملة اليوم الأربعاء على ملعب التتش بالجزيرة. طبعا هشام محمد كان بيعاني من إصابة في التهاب في أوتار السمانة والخلفية حرمته من المشاركة في تدريبات الفريق الجماعية مؤخرا. هشام محمد سوف يعود لأهلي في لقاء الزمالك. أنهى اللاعب تدريباته البدنية مع الفريق قبل أن يستكمل تدريباته في الجيم، وعقبها تدريبات الجري حول الملعب في إطار البرنامج البدني والتأهيلي الموضوع للاعب للتعافي من الإصابة، حيث تبدأ مشاركته تدريجيا في التدريبات الجماعية للفريق خلال أيام قادمة. أيضا وليد سليمان في نفس الإطار: وليد سليمان الحاوي نجم القلعة الحمراء ومنتخب مصر الأول يقوم بتنفيذ برنامج تأهيلي صباح اليوم الأربعاء على ملعب التتش بالجزيرة، واللاعب خضع عليه تدريبات تأهيلية في الجيم قبل أن يبدأ في تدريبات الجري حول الملعب على هامش المران الفريق الذي أقيم صباح اليوم في ملعب التتش. طبعا وليد سليمان يعاني من إصابة في ركبته التي تعرض لها في مباراة شبيبة الثور الجزائرية التي أقيمت في ولاية بشار الجزائرية في منافسات دور المجموعات ببطولة دوري أبطال أفريقيا. اللاعب بيسير على خطى ثابتة في البرنامج التأهيلي تمهيدا للعودة بشكل تدريجي للتدريبات الجماعية وإعلان جاهزيته للمباريات. ده بالنسبة لوليد سليمان. الأهلي يستعد لمواجهة الزمالك القادمة يوم 30 مارس الحالي. الأهلي استأنف تدريباته صباح اليوم الأربعاء بعد انتهاء الراحة السلبية اللي حصل عليها الفريق لمدة 3 أيام بعد الفوز على شبيبة الثور الجزائري والصعود لدور الثمانية من دوري أبطال أفريقيا. بالنسبة للخبر اللي معانا بعد كده: مفاجأة في تشكيل الأهلي أمام الزمالك، وكيف يفكر مارتن لاسارتي في المباراة. لاسارتي يجهز وليد سليمان للقاء الزمالك في الدوري. طلب مارتن لاسارتي المدير الفني للنادي الأهلي أن يتم تجهيز وليد سليمان لاعب وسط الفريق للقاء الزمالك، في ظل أنه يرغب أن يكون الحاوي هو أهم الأوراق الرابحة للفريق خلال اللقاء، في ظل أنه دائم التألق في مباريات القمة، والفريق يحتاج إلى خبراته في هذا اللقاء من أجل تحقيق الفوز وخطف القمة من نادي الزمالك، وبالتالي تصدير الأزمات للفريق الأبيض طوال الموسم. الأهلي يجهز صالح جمعة بداية من لقاء الزمالك، كما يسعى مارتن لاسارتي مدرب القلعة الحمراء للدفع بصالح جمعة لاعب وسط النادي في اللقاء في حالة تحقيق الفريق نتيجة جيدة في الشوط الأول، في ظل أن اللاعب حصل على وعد من المدرب بالمشاركة بشكل تدريجي خلال الفترة القادمة، في ظل أن اللاعب التزم في التدريبات وبات جاهز للمشاركة مع الفريق نادي الأهلي. عامر حسين يعد بمفاجأة للأهلي والزمالك في القمة. وعد عامر حسين رئيس لجنة المسابقات بالاتحاد المصري لكرة القدم
بمفاجأة للجماهير في مباراة الأهلي والزمالك التي سوف تجمع بين الفريقين في بطولة الدوري الممتاز يوم 30 مارس الحالي. وأشير خلال الفترة السابقة إلى إمكانية نقل مباراة الأهلي والزمالك من برج العرب، لكن هذا ما نفاه عامر حسين صباح اليوم الأربعاء. قال عامر حسين خلال مداخلة هاتفية ببرنامج شوط مع حتحوت عبر أثير محطة راديو مصر: أتعجب من الناس لأن كل تركيزنا في الفترة الحالية مع منتخب مصر. وأضاف رئيس المسابقات: هذا الجدل المثار يجعلني مضطرا للرد والنفي وبذل المزيد من المجهود حتى يصدق الناس. وصل عامر حسين حديثه أيضا: الفترة القادمة ستشهد تجهيز استاد برج العرب استعدادا لمباراة الأهلي والزمالك يوم 30 مارس الجاري. واختتم: أعد الناس أنهم سوف يرون منظرا آخر لأرضية استاد العرب، استاد برج العرب، وسيكون مفاجأة في مباراة القمة. ما نشوف عمرو حسين هيعمل ايه في ارضيه استاد برج العرب. طبعا الارضيه كان اشتكى منها مارتن لاسارتي قبل كده وقال لك الملعب ممتاز ولكن يعيبه شيء واحد وهو سوء ارضيه ملعب برج العرب في الاسكندريه. الاهلي يوافق على احتراف نجم الفريق في اوروبا. يا ترى مين؟ قرر النادي الاهلي برئاسه كابتن محمود الخطيب الموافقه على رحيل مؤمن زكريا خلال الفتره الحاليه من اجل ان يشارك اللاعب في المباريات، في ظل انه لا يستطيع ان يشارك مع القلعه الحمراء حاليا بسبب عدم قيده في القائمة المحلية والأفريقية للفريق، بعد أن رحل خلال فترة الانتقالات الشتوية الماضية في شهر يناير الماضي إلى صفوف نادي أحد السعودي، قبل أن يعود لصفوف الفريق بشكل سريع بسبب رفض الجهاز الفني للفريق السعودي استمرار اللاعب بسبب تراجع مستواه الفني والبدني. الأهلي وافق على احتراف زكريا إلى فنلندا. وقال كابتن سيد عبد الحفيظ مدير الكرة في النادي الأهلي في تصريحات صحفية: مؤمن زكريا يملك عرض احتراف من فنلندا في ظل أن فترة الانتقالات ما زالت مفتوحة هناك في الدوري الفنلندي، لذا نسرع في أن نرحل اللاعب إلى هناك كي يشارك في المباريات وينجح في استعادة مستواه الفني والبدني بشكل سريع ويعود لصفوف النادي الأهلي عقب نهاية الموسم الحالي. نقاط قوة الأهلي والزمالك قبل لقاء القمة ودور هام لعلي معلول في تلك المباراة. علي معلول أبرز نقاط قوة النادي الأهلي: 50% من قوة الأهلي الهجومية تكمن في علي معلول وجونيور أجاييه. أذكى لاعب في مصر، الأهلي سيكتسح كل الفرق عندما يفطن لأسرة المدرب العبقري إلى نقطة الضعف الوحيدة في الأهلي ألا وهي أيمن أشرف. أما بالنسبة لكريستيان جروس من أفضل المدربين الذين دربوا في الدوري المصري في السنوات الأخيرة، يعتمد على الضغط العالي من الأمام بسبع لعيبة، الطريقة تستهلك اللعيبة بدنيا، والزمالك يقع في الشوط الثاني دائما، وهنا دور الهجمة المرتدة لأن وقتها الموقف الدفاعي للزمالك بيكون من طارق حامد ومحمود علاء الونش. إلا لو اتعملت صح بالسلامة كده الزمالك، لأن ارتداد لعيبته بطيء جدا. 50% من قوة الزمالك تكمن في فرجاني ساسي حمدي نقاز هجوميا فقط. أما بالنسبة لنقاط الضعف في الزمالك فهناك نقاط ضعف كثيرة جدا، أهمها جبهة حمدي نقاز الضعيف دفاعيا جدا، والميزة أنه سوف يقابل أقوى جبهة في الأهلي ألا وهي علي معلول وأجاييه. ولو تفتكروا ماتش الأهلي والنجم الساحلي 6-2، علي معلول أرهق حمدي نقاز، رجعوا الخمس أهداف منهم هدفين جم من ناحية حمدي نقاز، فضلا عن أنه بينضرب بسهولة، منتهى السذاجة الدفاعية عند حمدي نقاز. طبعا في نقطة ضعف تانية في نادي الزمالك ألا وهي المساحات وراء عبد الله جمعة. طبعا عبد الله جمعة بيترقص بكل سهولة وهنا لازم يترمي عليه جرالدو السريع وكمان هيعرف يعدي منه بسهولة. بلاش رمضان صبحي ممكن الشوط الثاني. مروان محسن لازم يبدأ بلاش أزارو لأن ثنائي دفاع الزمالك سريع وبالتالي مش هنستفيد من سرعة أزارو. لكن بالنسبة لمروان محسن محطة ممكن يقف على الكرة ويشغل الباكات. جروس دايما تغييراته غلط ومش بيعرف يقرا الماتش كويس عكس لاسارتي اللي دايما بيقلب الماتش بتغييراته. ده كان يعتبر فرق بسيط بين الأهلي والزمالك ونقاط القوة والضعف في كلا الفريقين. مش عارف هل في أخبار معانا تانية، هنشوف كده إن كان في أخبار تانية مهمة بالنسبة لنا النهاردة. طيب إحنا كده يعتبر وفينا كل الأخبار بتاعة يوم الأربع اللي هو 20/3/2019. أتمنى تكون الأخبار وصلت بالصورة المطلوبة ووفينا حق الفيديو بالكامل من جميع أخبار. ما تنساش تعمل لايك للفيديو علشان تدعمنا وتشجعنا لعمل مزيد من تلك الفيديوهات. وطبعا بعتذر بعض الشيء في هناك في تأخير في رفع الفيديوهات، ولكن أنا بجهز بعض الأشياء فإن شاء الله هنبدأ نلتزم من جديد في رفع الفيديوهات. وأتمنى يكون الفيديو عجبكم. في النهاية إن شاء الله استنوا بكرة إن شاء الله مع ملخص جديد لأخبار الأهلي. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.